السلام عليكم. كيف حالك مدير؟ هذا هو مال ام سي ساعة 5. أنا يجي هذا فيلر، هذا كله ركب، هذا تلج، هذا مويه ركب. طيب شوف، هذا كله مويه ركب تلج. شوف هذا كله تلج، هذا مويه ركب أنا. طيب شوف مويه ركب، هذا كله مويه ركب تلج. هذا قبل أمس هذا تلج هذا. طيب هذا اليوم هذا تلج. شوف شوية هذا كله تلج. فيش هذا هنا في كله تلج. هذا أنا ركبت اللي شوف. باب، هذا باب صارت اللي ركب. هذا أنا كله تليس. شوف هذا مكيفات أول قديم، هذا كله قفل. شوف هذا تليس. شوف ركب قفل، بعدين هذا تليس أصلا ركب. هذا كله ركب مكيفات، هذا كله قفل ركب تليس. شوف